السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه يا شباب؟ النهارده معانا فيديو جديد. في الفيديو ده هنحاول نكمل الكلام اللي احنا كنا بنتكلم فيه في الستريم اللي عملناه من شهرين وكده، وكان ستريم يعني ايه فاشل، ما كانش فيه فيورز، وكمان النت كان بيقطع وحوارات كتير كده، بس يعني ولا يهزني تمام، لان انا مفيش في قاموسي ضعف ولا هزيمه. اليأس ده كلمه ملهاش ولا قيمه. تمام. فاحنا النهارده جايين نكمل الكلام اللي احنا قلناه ساعتها. فكنا بنقول ايه ساعتها؟ كنا بنتكلم عن استرو ده او استرو دي يعني فرونت اند فريم ورك. تمام، معموله او متخصصه في حته الستاتيك سايت جنريتور او كذلك سايت جنريتور، يعني تمام. جايين نتكلم عن ايه الفكره دي اصلا، ليه استرو، ايه مزايا استرو، انا استخدمتها في ايه، وكل الكلام ده. تمام. طبعا كل الكلام ده هنتكلم فيه بس بعد الانترو. طيب تعالى كده نبدا نشوف احنا يعني ايه جايين نعمل ايه. تمام. لو نبص هنا مثلا هنلاقي ان احنا عندنا موقع لذيذ جميل ظريف. الموقع ده هو عباره عن بلوج ويب سايت، يعني موقع عليه مدونه كده فيها ايه شويه بوستات الناس بتكتب، او يعني صاحب المدونه يعني اللي هو انا بكتب بوستات عليها وبتاع، وايه، والبوستات دي بتظهر واي حد ممكن يخش يقراها. يعني مثلا هنا اخش مثلا اقرا، الاحظ ان البوست عنده مثلا ايه عنوان، عنده تاجز، تاريخ، في صور، في تكست، اقدر اعمل فيه التكست اللي انا عايزه براحتي. اقدر احط فيه صور وحاجات زي ما انا عايز، اقدر احط فيه مثلا كود بلوكس والكلام ده كله. ده كله جميل وظريف ولذيذ وكل حاجه. يعني حد فيكم مثلا ممكن يقول طب ما ده ممكن تعملوه باي حاجه، اشمعنى استرو بالذات؟ هقول لك لان استرو مخليه الموضوع ده يعني اول حاجه سهل كتعامل، سهل ككتابه كونتنت، سهل وسريع كموقع عامه. يعني انت زي ما انت ملاحظ ان مثلا ان انا عمال انقل من صفحه للتانيه بسرعه جدا، ومثلا الريفرش، بص الريفرش ولا حاجه في ثواني. اي نعم ده شغال ديفلوبمنت، بس حتى لما ترفعه هيبقى شغال يعتبر بنفس السرعه. هتقول لي ليه؟ اقول لك لان ده ستاتيك ويب سايت، واسترو يعني فريم ورك بتعمل ستاتيك ويب سايت او ستاتيك ويب سايت جنريتور او ستاتيك سايت جنريتور. عشان نفهم الفكره عايزين نفهم اكتر يعني ايه ستاتيك سايت جنريتور. هنا استرو بتقول لك ان هي فريم ورك بتعمل كونتنت دريفن ويب سايتس لايك بلوجز، ماركتنج اند اي كوميرس. الحاجات دي كلها ممكن نوصفها انها ستاتيك سايتس. يعني ايه ستاتيك سايتس؟ يعني مواقع المحتوى بتاعها ما بيتغيرش كتير. حاجه مثلا زي الدوكيومنتيشن اللي انا عمال اقراه ده، هل مثلا ده بيتغير كل يوم او كل شويه، كل ما ريفرش، كل ما ادوس اف 5 كده هلاقي دوكيومنتيشن جديد، كل ما ادوس اف 5 الاقي دوكيومنتيشن جديد؟ لا، هو معمول مره واحده وبيثبت لفتره. تمام. وغير كده هو معمول عشان انا اقراه، مش عشان انا اتفاعل معاه. ما فيهوش تفاعلات كتير، معظم اللي فيه مثلا لينكات فقط لا غير. تمام. تفاعلات مثلا زي ان انا اغير الثيم او اغير اللغه بتاعتي، حاجات بسيطه خالص. تمام. مش زي مثلا السوشيال ميديا ويب سايتس مثلا اللي في كل شويه في حد بيشير، حد بيلايك، حد بيكومنت، حد بيبوست. فانا لما يبقى عندي ستاتيك ويب سايت زي ده، الستاتيك ويب سايت ده اقدر اعمل فيه حاجات كتير. الحاجات الكتير دي يعني زي ما تقول كده تحسن من ادائه، زي ما شفنا تحسن من سرعته وتحسن من يعني ايه، من التعامل معاه. ايه الحاجات دي؟ انا لما يبقى معايا ستاتيك ويب سايت، ستاتيك ويب سايت ده مثلا انا كاياد لما بفتحه، زي محمد، زي زيد، زي عبيد، زي زي اي حد لما يفتحه بيشوف نفس الداتا. تمام. وفي نفس الوقت ستاتيك ويب سايت عباره عن تكست زي ده كده، فانا اقدر اعمل فيه حاجات كتير. اول حاجه مثلا هو ان انا اقدر اكاش الصفحات بتاعته. يعني ايه اكاش الصفحات بتاعته؟ يعني بما ان احنا كلنا لما نفتح الموقع بنشوف كلنا نفس الصفحات، انا ممكن الصفحات دي كلها اعملها مره واحده واحطها على اي كاش، على اي سي دي ان في اي حته. وبالتالي كل ما مثلا اياد يطلب صفحه ابعتها لهم سي دي ان، مش عارف مين يطلب صفحه ابعتها له على سي دي ان، وهكذا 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 وهكذا. ممكن انت مش فاهمني، بس تعالى افهمك عكس ده بيكون ايه. عكس ده ان انا اعمل الصفحه في ساعتها كل مره. يعني مثلا اقول لك على حاجه، لو انا مثلا جيت افتح مثلا تويتر مثلا، فانا مثلا ايه ده تويتر بتاعي، اهو انا دلوقتي فتحت تويتر لقيت ده. تمام. لو انت مثلا فتحت تويتر او عملت ريفرش هتلاقي بيانات مختلفه تماما. اهو هذا انا دوست ريفرش بس لقيت بيانات مختلفه تماما وحاجات مختلفه. فهنا تويتر بيعمل ايه؟ تويتر كل مره انا اقول له انا عايز افتح تويتر، تمام، بيروح يشوف الداتا اللي موجوده عنده، يجنريت لي صفحه ويبعتها لي، يشوف الداتا اللي موجوده عنده، يجنريت صفحه ويبعتها لي. فالداتا دي بتتغير على طول، بتتغير على حسب انت مين، على حسب امتى، على حسب حاجات كتير. تمام. فتلاحظ ان في زي ديلي، اكيد بيبقى في ديلي لانه قبل ما يجيب الداتا ويكريت الصفحه ويبعتها في شويه ديلي. ده نمره واحد. فطبعا الصفحه لما بتبقى متكيشه تبقى اسرع بكتير. ده نمرو اونو اللي هو نمره واحد. تمام. نمرو دوس اللي هو نمره اتنين. نمره اتنين ان بما ان احنا عندنا الموقع بتاعنا كله كتابه، تمام، او يعني اغلبه كتابه معموله باشكال يعني ايه، نقول كده ثابته. يعني مثلا بص هنا عندنا هيدرز، عندنا مش عارف تكست، عندنا سب هيدرز، عندنا لينكس، عندنا ليست، مش عارف ايه. فانا اقدر عشان اسهل الدنيا وبما ان ده كتابه، تمام، ان انا استخدم يعني بدل ما انا مثلا اعمل صفحات دي اتش تي ام ال او كده، لا ممكن اعملها مثلا بحاجه زي مارك داون. المارك داون كنا اتكلمنا عنه المره اللي فاتت وقلنا ان هو سينتاكس. السينتاكس ده يعني حاجه وسط ما بين ان انا بكتب زي ما بتقول كده على الوورد، وما بين ان انا بكتب اتش تي ام ال.
هنا مثلًا لو تلاحظ أهو ده الmark down بتاعي، الmark down عبارة عن إيه؟ بيبقى في جزء منه حاجة اسمها زي meta data ده ما لناش دعوة بيه، بس مثلًا عندك هنا ده header، دي paragraphs، ده sub header، دي list، دي sub header تاني، ده مثلًا دي ordered list فيها أرقام وكده تمام. الكلام ده في 100,000 طريقة وطريقة إن أنا آخده وأحوّله لHTML وبكل سهولة، بس إيه الميزة فيه؟ الميزة فيه إن هو سهل على الناس اللي هي مش مبرمجين إن هم يكتبوا، فده بيدّي accessibility عالية جدًا لإن أي حد يقدر يكتب، ويعني كدلالة على ده معظم المواقع اللي أنت بتشوف عليها بوست أصلًا أو blogs حاجات مثلًا زي dev2 حاجات زي medium الكلام ده كله ما يعني الناس ما بتكتبش على HTML أصلًا، الناس بتكتب عليها markdown تبعته وهو بينسقه له بالتنسيق بتاعه وخلاص. وغير كده أصلًا يعني حاجات تانية كتير زي إن الmarkdown مثلًا آمن، ما أقدرش أحط فيه مثلًا كود يقعد يعمل حاجات غريبة في الويب سايت وبتاعي وكده، ما أقدرش أحط فيه ستايلات من مزاجي مثلًا فأخلي الblog بتاعتي style معين والباقي كله style حاجة تانية، لأ هو آمن ومفهوم وسهل استخدام. غير كده هو قوي جدًا، يعني قوي فوق ما إحنا متخيلين. يعني إحنا مثلًا شايفين هنا إن هو بيدعم حاجات بسيطة جدًا، لكن مثلًا لو فاكرين الblog اللي إحنا كنا فيها من شوية اللي هي مثلًا دي، بيدعم حاجات كتير، عندك مثلًا headers، عندك emphasis زي ما أنت شايف، اللي هو مثلًا إن أنا أعمل حاجات bold، عندك lists ordered وunordered، عندك links سواء بتبعت مثلًا لنفس الصفحة في حتة معينة أو لصفحات تانية برّه، عندك images، عندك كود ممكن أكتب code blocks تمام، وبيفهم وبيعمل syntax highlighting وبيفهم اللغات وبتاع، ممكن أكتب tables، ممكن أكتب block quotes زي ما أنت شايف، ممكن أعمل horizontal rules، ممكن أعمل line breaks اللي هي مسافات الخطوط وبتاع، ممكن embed videos تمام، وده بالmark down يعني بس، إحنا كده ما حطيناش لسه حاجة تانية فوق الmark down، هتقول لي حاجة تانية زي إيه؟ هاقول لك مثلًا عندك mermaid مثلًا تمام، mermaid.js دي يعني syntax للmark down بيخلّيك تقدر تعمل دياجرامات. تعالَ كده نبُص على مثال مثلًا، هات لي مثلًا عايز أعمل flow chart فبيقول لك مثلًا أنت لو خدت ال فين ادّيني flow chart زي الناس تمام، عايزين مثلًا شايف مثلًا ده flow chart مثلًا، الflow chart ده شايف الرسمة دي كلّها معمولة بالكود ده تمام، الكود ده إيه؟ الكود ده mark down تقدر تinsert في أي حاجة بتفهم mark down والموضوع بسيط جدًا تمام. في عندنا كذلك extension جميل للmark down اسمه MDX بيضيف لك فكرة الcomponents جوّه الmark down إن بُص كده إن أنا يعني إيه، إن أنا مثلًا عايز أعمل مثلًا يعني ده mark down أهو تمام، بس في مثلًا حتّة كده في الmark down عملتها كcomponent وباحطها جواه تمام، الcomponents دي ممكن تكون mark down ممكن تكون حاجات ما هياش mark down عادي تمام. حاجات كتير جدًا بتستخدم الmark down معظمها زي ما قُلنا بstatic sites حاجات زي إيه، زي الdocs يعني مثلًا أنا لو فتحت الGitHub بتاع الdocs دي مثلًا أهو، فتحت الGitHub بتاع Astro هاقول له أنا عايز الdocs فين الdocs بتاعتكم؟ أظن بيبقوا حاطينها هنا. تمام، لو فتحنا كده packages هنلاقي إن في حاجة اسمها هابُص بصّة كده لو لقيتها هابقى أقول. أوكي، أنا لقيت الdocs بتاعتهم عندهم فعلًا repository اسمها docs فلمّا تلِف فيها كده توصل مثلًا لأي حاجة من اللي إحنا شايفينها مثلًا، هتلاحظ إن الdocs بتاعتهم كلّها مكتوبة إزاي، مكتوبة MDX مكتوبة markdown تقدر تشوف الactual code بتاعه markdown عادي جدًا تمام، وكذلك يعني ده مش بس Astro ده تقريبًا أي حاجة ليها docs أنت شايفها مكتوبة كmarkdown. فتيجي هنا إيه دور أسترو بقى هنا، يعني إحنا قعدنا نهري شوية حلوين، إيه بقى دور أسترو هنا؟ دور أسترو هنا إنها بتساعدك تعمل static sites تمام، هتقول لي طب يا إياد ما في static site generators غيرها كتير، عندك مثلًا حاجة اسمها eleventy وعندك حاجة اسمها وعندك هيوجو وعندك جاتسبي وعندك حاجات كتيرة جدًا، هتقول لي اشمعنى أسترو؟ هاقول لك لأن أسترو بتتبنى شوية أفكار، شوية الأفكار دي قوية جدًا، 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 جدًا. تمام. هتقول لي إيه هي الأفكار دي؟ هاقول لك أول فكرة بتتبناها أسترو إن هي بتسمح لي إن أنا أعمل الصفحات بتاعتي كapplication يعني بأي شكل أنا عايزه، ممكن أعمل الصفحات دي كHTML ممكن أعملها كdot astro pages dot astro pages دي صفحات قوية جدًا هنتعرف عليها كمان شوية، بتسمح لي إن أنا ممكن أعمل الفايلات بتاعتي markdown أو MDX تمام، وفيها ميزات كتيرة تانية غير الإيه الstatic sites العادية اللي إحنا عارفينها. غير كده أسترو تقدر تقول عليها إن هي إيه، شُفت أنت Next.js شغالة بطريقة أسترو شغالة عكسها. تمام، Next.js شغاله حاجه اسمها SSR. ايه هو الSSR؟ الSSR اللي هو السيرفر سايد ريندرنج ودي اكتر حاجه Next.js بتركز عليها تمام، مع انها تقدر تشتغل ستاتيك سايت جنريتور بس هي بتركز على SSR. استرو بقى العكس، استرو بتركز على SSG اللي هو ستاتيك سايت جنريشن مع انها تقدر تشتغل SSR تمام، وبتدعم شويه حاجات قويه جدا يعني هو دي كل الحاجات الاهم الحاجات اللي بتدعمها حاجات زي الايلاند اركتكشر. ايه هو الايلاند اركتكشر؟ بكل بساطه انك لو فتحت الصفحه كده هيقول لك ايه، هيقول لك بص يا باشا انت دلوقتي عندك الصفحه اهي، الصفحه بتاعتك بيبقى فيها اجزاء هي static HTML واجزاء تانية عباره عن interaction زي مثلا ده interaction اي حاجه فيها انيميشن وبتاع بيبقى interaction وكده. فزمان
زمان لما يبقى عندي حاجه فيها انتراكشن تمام، وفيها مثلا ريفريش او تتغير او كده، كنت بضطر اريفريش الصفحه كلها معاها تمام. دلوقتي لا، دلوقتي بقيت اقدر اعمل حاجه اسمها انتراكتيف ايلاندز، او اجزاء معينه هي اللي فيها الانتراكشنز لوحدها تمام. وده اللي بيسموه يعني الاسم العام له اللي هو البارشل هايدريشن او ريهايدريشن تمام. نيكست مثلا بتعمل فول ريهايدريشن، ان انا مثلا لو عندي حاجه فيها مثلا انتراكتيفيتي وكده لازم اريهايدريت الصفحه كلها، انما لا، استرو بتهايدريت حتت صغيره. مش لازم تفهم التفاصيل دي، بس يعني بقول لك ان هي ميزه قويه او فكره قويه استرو بتستخدمها صح. عندنا ايه تاني؟ عندنا مثلا حاجه اسمها يو اي اجنوستيك. يو اي اجنوستيك ايه؟ لان انا قلت لك من شويه هي استرو بتقدر تخليني ان انا اكتب الصفحات بتاعتي باي شكل انا عايزه. هتقول لي ازاي؟ هقول لك انت ممكن تعمل الصفحات بتاعتك باستخدام مثلا زي ما قلنا اتش تي ام ال، ممكن تعملها باستخدام مارك داون او ام دي اكس، او ممكن تعملها باستخدام الكومبوننت لايبريز اللي انت عارفها. ممكن تكتب رياكت او سفيلت او فيو او سوليد او ليت او اتش تي ام اكس، ممكن تعمل كل اللي انت عايزه تمام. يعني مثلا لو نفتح كده نبص اهو، عندها يعني انتجريشنز لكل حاجه، واهو ممكن تعمل الكومبوننتس بتاعتك باي لغه وتعمل لهم امبورت وتستخدمهم عادي جدا. هتقول لي ده بيفيدك في ايه؟ هقول لك ده بيفيدك انك الحاجه اللي انت عارفها تستخدمها تاني. عندك ايه تاني؟ عندك السيرفر فيرست اهو، هي باديه مبدئيا انها حاطه كل حاجه على السيرفر، ما بتبعتش اي حاجه للكلاينت، ما بتبعتش اي حاجه للكلاينت. يعني حتى هي بتقول لك اهو، بتقول لك انا ببعت زيرو جافا سكريبت باي ديفولت. يعني انت لو انت استخدمت استرو دي زي ما الكتاب بيقول، زي ما الدوكيومنتيشن بيقول، هتلاقي نفسك ما بتبعتش اي جافا سكريبت للبراوزر تماما. فتخيل ان انت عندك ويب سايت ما بيبعتش اي جافا سكريبت للبراوزر، فده هيبقى عامل ازاي؟ هيبقى طلقه سريع. وغير كده كمان عندها ميزات انها تسمح لك انك تتعامل مع الكونتنت كوليكشنز. يعني ايه؟ يعني زي ما قلنا هي اصلا هدفها انها تعمل لك كونتنت دريفن ويب سايت، اهي كونتنت دريفن ويب سايت. فهي بتديك طريقه انك تقسم الكونتنت بتاعك لكوليكشنز وتتعامل معاها بسهوله. فدي بس كانت المميزات يعني بشكل عام كده. حتى ممكن نقعد نلف لفه كده، هي عامه فيها مميزات اكتر من كده بكتير. ايه مميزات اكتر من كده بكتير؟ مميزاتها انها زي مثلا تقدر تدعم، يعني زي ما قلنا هي بتبعت زيرو جافا سكريبت، بس ممكن تبعت فيها جافا سكريبت يعني ايه الحتت اللي انت عايزها بس، ده زي ما قلنا اللي هو ايه الايلاند اركتكشر تمام. وممكن تحدد الجافا سكريبت اللي انت بتبعتها دي تشتغل امتى، هل انت عايزها اول ما الويب سايت يلود، ولا اول ما الحاجه اللي بترن دي تظهر على الصفحه، ولا ايه بالظبط. الكومبوننت لايبريز اللي احنا عارفينهم تمام بتدعم، يعني هو قلنا باي ديفولت هي اس اس جي، او انها مثلا بتعمل سيرفر سايد جنريشن او سيرفر سايد جنريشن. بس ممكن تدعم اس اس ار، تخليها بتشتغل زي ما انت بتشغل نيكست جي اس مثلا، اللي هي على كل ريكوست تبعت لك صفحه، على كل ريكوست تبعت لك صفحه. وده بيخليها مثلا تقدر تعمل بيها حاجات زي الاي كوميرس ابلكيشنز مثلا، او زي مثلا انك ممكن توصلها بسي ام اس. سي ام اس ده يعني ايه؟ ان ممكن يبقى عندك داتا مثلا على حاجه زي مثلا حاجه زي وورد بريس او غيره، وتسحب الداتا دي من على وورد بريس وتظهرها في استرو. غير كده كمان لو تبص كده فين هتلاقي انك ممكن تعمل باك اند سيرفيس. باك اند سيرفيس ازاي؟ انك ممكن توصلها مثلا بحاجه زي فاير بيز او سوبر بيز تمام. دول بيكونوا زي باك اند صغيره. غير كده ممكن تعمل عليها هي نفسها اي بي اي اند بوينتس زي اللي انت بتعملها في نيكست جي اس. مش انت في نيكست جي اس ممكن تعمل فايلات كده مثلا ده بيهندل الجيت ريكوست، ده بيهندل البوست ريكوست من غير ما يبقى عندك باك اند. هنا تقدر تعمل نفس الكلام تمام. لكن عندك حاجات كتيره جدا تمام. فهي فيها ميزات كتيره جدا. احد هذه الميزات مثلا انها مبنيه على تايب سكريبت، مبنيه على تايب سكريبت بشكل رائع. يعني عارف انت دعم تايب سكريبت فيها جاي من السورس، جاي من المصدر، جاي من الناس اللي عاملاها، وعارف تفادعم مظبوط بالملي. عندك جينيركس، عندك كل التايبس اللي انت محتاجها موجوده جوه اللايبراري ذاتها. وبتدعم زي ما قلنا كل الكومبوننت لايبراريز اللي احنا عارفينها، وبتدعمهم يعني بدعم اب تو ديت. يعني مثلا لما رياكت تنزل حاجه تلاقي استرو عامله ابديت للرياكت انتجريشن بتاعها عشان تدعم نفس الحاجه دي. وليها اصلا يعني بحيث ان احنا جينا للانتجريشنز، لو نبص كده فهي عندها انتجريشنز تقريبا لكل شيء انت ممكن تتخيله. اهو لو نيجي نبص كده على الانتجريشنز هتلاقي ان هي عندها انتجريشنز اليو اي فريم وركس كتيره جدا زي سفيلت وفيو ومش عارف ايه. هتلاقي عندها انتجريشنز لاس اس ار ادابترز. الاس اس ار ادابترز دي عشان تعرفها ان انا شغال مع السيرفر ده، يعني الاس اس ار يعرف يتعامل معاه. ليها ادابترز لحاجات مثلا زي تيل ويند، لحاجات زي الام دي اكس، حاجات زي استرو دي بي. استرو دي بي ان هم عندهم يعني زي شفت انت فاير بيز وسوبر بيز وكده، هم عندهم داتابيز خاصه بيهم اسمها استرو دي بي تمام. عندهم مثلا انتجريشنز للسايت مابس مثلا. السايت مابس دي زي حاجات بتحسن الاي سي او عندك اكتر. وممكن يعني ودي الانتجريشنز المدعومه رسميا، لاحظ كلها جايه منين؟ جايه من استرو جي اس. لسه ما اتكلمناش عن الانتجريشنز اللي الناس ممكن تعملها. فهي يعني لايبراري قويه جدا او فريم ورك قويه جدا. وحاسس انها يعني ايه بتعمل النكست جي اس المفروض انها بتعمله، بس بتتلاشى كل مشاكل النكست جي اس تمام. هتقول لي ايه مشاكل النكست جي اس؟ سريعا كده اقول لك النكست جي اس اولا بتتحرك بسرعه جدا، ودي انا قلتها قبل كده. النكست جي اس بتتحرك بسرعه جدا، فهي انستيبل، ما بعرفش ان انا يعني عرفت ما بلحقهاش تمام. يعني كفايه ان اصلا دنيا الجافا سكريبت كلها سريعه، ما تجيش نكست جي اس تبقى اسرع منها كده. اللي هو انا يا دوب بتعلم فيرجن فجاه لا فيرجن جديده بحاجات جديده بكاشنج جديد لا، استرو هاديه راسيه. ده نمره واحد. نمره اتنين، نكست جي اس تحسها بتخترع.
استرو ما بتخترعش، استرو شغاله بشكل منطقي، شغاله زي ما انت شغال في اي لايبراري تاني. لو انت عارف رياكت، عارف فيو، عارف كده، هتيجي استرو تلاقي نفسك مرتاح وعارف الدنيا ماشيه ازاي. طيب احنا دلوقتي بقى عايزين نعمل ايه؟ احنا دلوقتي عايزين نشوف الويب سايت بتاعنا ونشوف بقى ايه المزايا اللي الاسترو بتديها لنا دي، نشوفها على الويب سايت بتاعنا. كده نبص بص على الويب سايت. الويب سايت بتاعنا اهو. الويب سايت بتاعنا عباره عن ايه؟ عباره عن بلوج عاديه جدا، تمام. لو تفتكر اصلا في الستريم اللي احنا عملناه، البلوج دي كانت تمبلت، لان استرو بتدعم يعني عندها تمبلتس كتير. لو كده نفتح تيمز او الشوكيس اهو، دي كلها تمبلتس. عندك مثلا ده بورتفوليو، عندك مثلا عارف اهو، عندك حاجات كتير. عندك مثلا دي لاندنج بيجز، ماركتنج بيجز، عندك بلوجز، عندك حاجات كتير، تمام. في منها فري، في منها بيد، في منها بيستخدم تيل ويند، في منها ما بيستخدمش تيل ويند، في منها بيستخدم مثلا يو اي لايبرز انت عارفها، في منها بيستخدم يو اي لايبرز انت مش عارفها، وهكذا. وهكذا عندهم 30 بيج من الاكزامبلز، وعندك حتى كاتيجوريز ممكن تقسمها كبلوجز، اي كوميرس، لاندنج بيجز، مش عارف. مثلا لو نيجي نبص على الاي كوميرس مثلا، وريني كده، هتلاحظ ان عندك ادي ستور الثاني الثالث الرابع، عندك كميه ستورز يعني لا باس به انك تقعد تختار ما بينهم، تمام. وفي منها الفري ومنها البيد وكل الكلام ده، تمام. فاحنا بالفعل خدنا الثيم الجميل ده، تمام، للبلوج بتاعتنا. خدناه عباره عن ايه؟ شويه صور، شويه تكست. عندك البلوجز بتاعتك اهي، تمام. عندك مثلا صفحه للايه البلوجز اهي، البلوج بتاعتك وفيها باجينيشن جاي معاها بلت ان، ما عملتوش انا. وعندك صفحه اباوت مي فيها شويه ايه كلام، وبس خلاص، تمام. انا زودت عليه البوكس نوتس دي اللي انا يعني هكلمك فيها، مشيك فيها عشان افهمك انا عملت ايه. لو نيجي نبص على الكود اللي انشا الكلام ده او اللي عمل الكلام ده، هتلاحظ ان الكود ده كله موجود فين؟ موجود في السورس فولدر. السورس فولدر عباره عن ايه؟ السورس فولدر اهو عباره عن شويه حاجات كده، كلها تقريبا كلها اوبشنال ما عدا البيجز. البيجز دي هي ايه؟ البيجز دي باختصار هي الراوتر بتاعنا. هتقول لي يعني ايه راوتر؟ ايه؟ هقول لك لو انت استخدمت نيكست جي اس، فانت دايما يعني نيكست جي اس بتعرف الصفحات بتاعتك بتربطها باليو ار ال ازاي، بتربطها باليو ار ال اللي فوق ده ازاي؟ عن طريق الراوتر. تمام. ان انت تقول له مثلا الصفحه دي بتشغل الكومبوننت او اليو ار ال ده بيشغل الكومبوننت ده. نيكست جي اس بتعمل الكلام ده باستخدام حاجه اسمها الفايل بيزد راوت. ما بتعملهاش انت راوتر بايدك، بتكتب كود للراوتر زي مثلا رياكت راوتر او كده، لا، هي بتبص على الفايلات بتاعتك وتبص على اليو ار ال، تقول لك طالما انت عندك مثلا فايل اسمه هوم، يبقى انت اكيد عندك يو ار ال اسمه هوم بيربط مع الايه الفايل ده. فهنا عندنا نفس الكلام. عندنا مثلا الاندكس دي اول صفحه، عندنا مثلا بلوج سلاج محطوطه ما بين سكوير براكتس لان ده بارامتر، هنفهم يعني ايه بارامتر كمان شويه. بس مثلا لما اقول لك مثلا اندكس اللي هي صفحه الهوم هتجيب لي دي، لما اقول لك سلاش بلوج هتجيب لي صفحه البلوجز اللي هو ده الاندكس بتاع صفحه الايه البلوجز كلها. ولما مثلا افتح بلوج معينه مثلا وليكن دي، فتلاحظ ان البلوج دي عندها ايه؟ عندها سلاج ده اللي هو الكلمه اللي بعد الايه اليو ار ال. فالكلمه دي ممكن تكون مثلا كوفي لو اول واحد، لو هنا هتبقى سينك، لو مثلا هنا هتبقى كيميكس. فده بيبقى فاريبل، حاجه متغيره، فعشان كده حطيناها ما بين سكوير براكت، تمام. ان انا بقول لها ان انت هيجي لك بارامتر اسمه سلاج، على اساس السلاج ده اعرضي لي حاجه في الصفحه دي، تمام. فكرتها كلها ان هم كلهم يعني ليهم نفس الستايلنج بس باختلاف الايه المحتوى. فصفحه البيجز دي يعني لازم اعمل صفحه اسمها بيجز، ولازم يبقى فيها اندكس بيج، تمام، عشان ده ايه ده الراوتر بتاعي باختصار يعني، تمام. ولاحظ ان الفايلات بتاعتي ايه؟ دوت استرو. لو تبص على كده صفحه من صفحات دوت استرو دي مثلا، وليكن الصفحه دي، هتلاحظ ايه؟ هتلاحظ اولا ان الصفحه متقسمه جزئين. ايه هم الجزئين دول؟ اول حاجه جزء اللي هو ما بين الكود فينسز دول، تمام، وده بيتكتب في جافا سكريبت، مع ان انا لسه قايل لك من شويه ان احنا ما بنبعتش جافا سكريبت، فركز في النقطه دي، تمام. تاني جزء اللي هو زي ما ممكن تقول عليه اليو اي. انا بس مايز كده، اليو اي ده اللي هو ايه؟ اللي هو لو تلاحظ برضه ان هو عباره عن ايه؟ كومبوننت. فايه اللي بيحصل هنا؟ واحده واحده. اول حاجه جزئيه اليو اي دي ده جي اس اكس. جي اس اكس يعني ايه؟ جي اس اكس زي اللي انت تكتبه في رياكت بالظبط، تمام. وحتى ممكن نقول فيه ان في شويه ميزات زياده، بس مش تبعنا الميزات دي دلوقتي، تمام. مش هنركز عليها دلوقتي. بس هو جي 6 من الاخر يعني. يعني لو تلاحظ هنا مثلا فين مثلا انا بعمل مثلا ترنري اهو مثلا، او مش ترنري، بعمل مثلا كونديشنال اللي هو لو في ايمج اعرض لي الايمج، مفيش ما تعرضهاش. لو رحت مثلا هنا هتلاقيه بيعمل لك ايه اهو مثلا عندك ماب، ان انا بعمل بيج دوت داتا دوت ماب، بماب كل الايه البوستس لبوستس، تمام، بوست كومبوننتس، تمام. فده جي 6 عادي جدا، تمام. دي ما احد مزايا الاسترو بيجز، ان انا في الاسترو بيجز ممكن اكتب جي 6 زي ما انا عايز. هل ده الاختيار الوحيد اللي عندي؟ هقول لك لا، انا ممكن اكتب بدل استرو بيجز ممكن اكتب مارك داون بيجز، ممكن اكتب ام دي اكس، ممكن اكتب اتش تي ام ال عادي، مش لازم اكتب جي 6. بس ده اقواهم يعني. ده بالنسبه للنص التحتاني اللي هو اليو اي. طب بالنسبه للنص الفوقاني، ايه الجافا سكريبت اللي انت كاتبها دي؟ هقول لك دي جافا سكريبت استرو بتستخدمها وقت ما تجنريت الصفحات. هتقول لي يعني ايه وقت ما تجنريت صفحات؟ هقول لك لان استرو لما انت تخلص المشروع بتاعك كله وتقول لها تعالى كده بص كده، وتقول لها استرو بيلد اللي هو الكوماند البيلد ده، تاخد الكود بتاعك كله جافا سكريبت ب اتش تي ام ال جي 6 كله وترنه مره واحده، تمام، وتطلع لك ايه؟ صفحات اتش تي ام ال ستاتيك. لو تيجي تبص كده على الديست كومبوننت هتلاحظ مثلا احنا عندنا ايه؟ عندنا مثلا اندكس اتش تي ام ال اهي، هي دي الاندكس بتاعتي، تمام. هل شايف فيها اي جافا سكريبت؟ هل شايف فيها اي حاجه؟ لا، ما فيهاش اي حاجه. تعالى كده نطلع فوق مثلا، يكون في سكريبت ده انا ناسيه ولا حاجه. في شويه جافا سكريبت اهمت، تمام. دول بيعملوا ايه؟ دول هقول لك عليهم بعدين، بس دول احنا اللي حاطينهم بايدينا واحنا اللي قايلين له بالقصد ابعته،
او اعملهم معاه. تمام، تعالى ممكن ايه اهو عشان بس ايه نوضح الدنيا اهو، ان في سكريبت تاج ده احنا اللي حاطينه بايدينا، لكن تبص كده غير كده مفيش اي سكريبتات. تمام، ما عدا السكريبت الغريب ده اللي انا مش عارف مصدره ايه، بس ما علينا يعني، مش ده موضوعنا. فده بنستخدمه امتى؟ بنستخدمه زي ما قلنا وقت ما بجنريت الصفحات بس. تمام، هتلاقي معمول ازاي؟ هتلاقي مكتوب ما بين الكود فينسز دول اللي هم الثلاث شروط والثلاث شروط. تمام، وفي اكتب بقى اي جافا سكريبت انا عايزه. وعلى فكره بتدعم يعني حاجات كتير، بتدعم زي ما انت شايف الامبورتس ده اول هام، بتدعم التوب ليفل اويت، يعني ممكن اكتب اويت من غير ما يبقى جوه اسync فانكشن، دي حاجه ثانيه قويه جدا. استرو كمان بتديك مميزات وفانكشنز بيلت ان جاهزه بتساعدك انك تعمل الستاتيك بيج بتاعتك، وده هنتعرف عليه كمان شويه. طيب عندنا ايه تاني؟ عندنا ري اوتس. الري اوتس دي فكره لذيذه جدا، ان ايه؟ ان انت كواحد يعني بتعمل صفحات كده، الصفحات دي اكيد في حاجات مشتركه، زي ايه مثلا؟ زي لو تبص هنا مثلا هتلاقي ان عندك الهيدر ده والفوتر ده مشتركين ما بين كل الصفحات. لو رحت الاباوت هتلاقي ان موجود الهيدر موجود الفوتر. الزرار ده مشترك ما بين كل الصفحات، مش عارف كله موجود فيه الفوتر والهيدر. فاحنا نروح عاملين ايه؟ احنا عاملين حاجه اسمها لي اوت، كومبوننت اسمه لي اوت. اللي اوت ده بيحط لي الفوتر والهيدر واي حاجه ثانيه يحطها في الايه مكان السلوت ده. السلوت ده زي ما بتقول كده بيلت ان كومبوننت. هو لما انا مثلا اجي استعمل، لو تبص كده مثلا لو تبص مثلا على الاندكس بيج هتلاحظ ان هي بتقول لك بيز ده اللي هو البيز لي اوت اللي احنا عاملينه. كل الكلام ده بيشيل السلوت ويحطه مكانه، طالما انا حاطه ما بين الايه ما بين البيز. ده اول هام. تاني هام هتلاحظ ان في حاجه مهمه جدا، ان هو بيحط فيه الهيد كومبوننت. بيحط فيه الهيد كومبوننت، على عكس مثلا احنا عندنا في رياكت مثلا الهيد كومبوننت بيبقى في الاندكس اتش تي ام ال. لا، هنا عندنا الهيد كومبوننت انا اقدر اوصل له والعب فيه واحط فيه الحاجات اللي انا عايزها. زي مثلا هنا حاطط فيه سكريبت تاج مثلا، ومش بس حاطط فيه الهيد كومبوننت، لا لاحظ ان الهيد كومبوننت بياخد بروب اهو من حاجه اسمها استرو بروبس. اي يعني لما اعمل استرو بيج، الاسترو بيج بتبقى عباره عن كومبوننت واحد، زي الفيو مثلا، زي الكومبوننت بتاعت فيو. تمام، فعندي فاريبل جلوبال اسمه استرو دوت بروبس، ده بيديني اي بروب داخل. فهو بيبقى مثلا عنده ايه داتا، الداتا دي بيستخدمها عشان يعدل في الهيد. يعني مثلا لو تبص كده في الاندكس مثلا ما بيبعتش حاجه، لكن لو تبص مثلا على البلوجز مثلا هتلاحظ ان هو كل بلوج بيعمل ايه؟ بيبعت لها البوست داتا اهو، عشان يعرض لها هيد مختلف. تمام، يعني مثلا تعالى نديك مثال، مثلا تعالى نديك مثال. فين المثال؟ يعني مثلا لو فتحت مثلا كوفي هتلاحظ ان الايه التايتل بيتغير. لو فتحت مثلا انديكيشن هتلاحظ التايتل بيتغير ازاي؟ بيتغير ان هو بياخد الداتا اللي جايه له من بره دي، ياخدها يعمل بيها ايه؟ هتلاحظ ان عندنا كده حاجه اسمها تايتل مفيش تايتل. في عندنا حاجه اسمها اس او هيد. الاس او بياخد التايتل ده بيجيبه منين؟ بيجيبه من البروبس، بيجيبه من بياخد البوست داتا بعدين يطلع منها الايه التايتل. تمام، فدي احد مزايا ايه استرو، ان هي بتعمل ستاتيك سايتس، فبالتالي اقدر العب في الهيد واقدر اعمل يعني اعدل تعديلات الاس او بتاعتي كلها زي ما انا عايز. زي ما انا اقدر اعمل في نيكست، النيكست تعمل نفس الكلام تقريبا. او عشان اعمل حاجه زي كده في رياكت بحتاج بقى لايبرز خارجيه زي هيلمت مثلا عشان اعمل الكلام ده كله. لكن هنا عندنا لا، هنا عندنا استرو بتقدمه لنا بكل سهوله وبكل بساطه. تمام، وبشكل كومبوننتس كمان. دي احد المزايا الايه الجميله جدا اللي بتقدمها لنا استرو، ما بتقدمهالناش ستاتيك سايت جنريتورز ثانيه. لو رحت مثلا لحاجه زي 11 تي او هيوجو او كده بيقدموا لنا شكل من اشكال الكومبوننتس، بس مش بالجمال والسهوله دي. يعني الشكل ده انت شايفه وفاهمه لان ده جي اس 6 انت شفته قبل كده واستخدمت رياكت قبل كده. لكن لو انت تشوف الحاجات التانيه حاجات اقدم، حاجات انت ممكن ما تكونش عارفها او تاخد وقت عامه تحللها. تمام. تمام. طيب عندنا ايه تاني مهم؟ عندنا لو تبص مثلا عندنا حاجه دايركتوري اسمها كومبوننتس. الكومبوننتس دي كلها عباره عن كومبوننتس عاديه جدا. يعني مثلا لو تبص مثلا على الهيدر مثلا، الهيدر ده عباره عن ايه؟ ديفايه فقط لا غير. مفيهاش اي اختراع. ديفايه وهيدر بار ومش عارف وهيدر يعني ونافيجيشن بار وكده. في مثلا انا كاتب في ادي شريف عشان ايه؟ عشان احطها في التايتل، او عشان احطها مثلا عشان احطها هنا. دي انا اللي كده فقط لا غير. تمام. فاحنا كيو اي الموضوع كيو اي مش صعب. الموضوع كيو اي مش اختراع. الفكره كلها ان استرو بتاخد كل الكلام ده وتجنريت منه صفحات ستاتيك. تمام. فبتجنريت منه صفحات ستاتيك على اساس ايه؟ على اساس الكونتنت اللي انت مديهولها. والكونتنت ده هو تقريبا اهم حاجه في مشروع استرو، لان هي زي ما قالت لك انا كونتنت دريفن ويب سايت، صح؟ فتعال نخش بقى على الدايركتوري اللي اسمها كونتنت. الدايركتوري اللي اسمها كونتنت دي هتلاقي فيها عندك حاجه اسمها ايه؟ عندك حاجه اسمها كونفيج. ايه كونفيج ده؟ كونفيج ده فايل انا بعرف فيه، أو بقول للمشروع بتاعي ان انا معايا كونتنت. الكونتنت ده شكله ايه؟ الكونتنت ده هقسمه في كوليكشنز، فاقدر اجيب من استرو دوت كونتنت اقول له انا عايز اديفاين كوليكشن. فتعالى مثلا نشوف البلوجز عندنا. بيقول لك ان انت عندك البلوجز بتاعتك عباره عن كوليكشن. الكوليكشن ده هيبقى ايه؟ تايب كونتنت. ايه تايب كونتنت؟ تايب كونتنت يعني ان انا بكتبه بصوره مارك داون او ام دي اكس. هل في تايب تاني؟ اقول لك في تايب اسمه داتا، ده بيتعمل جيسون داتا. ان لو انا الكوليكشن دي عباره عن جيسون فايلز، وهنشوفه كمان شويه. تمام. فتبص كده الكوليكشن ده بيبقى عباره عن ايه؟ الكوليكشن ده عنده سكيما. السكيما دي بعملها بايه؟ بس بعملها بزود حاجه المفروض يعني كلنا نكون بنستخدمها دلوقتي، لان زود يعني حاجه قويه جدا برضو.
فبيقول لك ان هي عندها تايتل، عندها انترو، تاج، ايمج، اوثر، بابليكيشن ديت، وتايب. تمام. فدي كده الكوليكشن بتاعتي. فانا كده بقول له ايه؟ بقول له ان انا بكل بساطه عندي كوليكشن معينه اسمها بلوك. تمام. وبسميها بلوك كوليكشن. تمام. وباجي تحت كده بقول له ان انا عندي مجموعه ايه الكوليكشنز اللي عندي مثلا حاجه اسمها بلوج، ودي السكيم بتاعتها في البلوك كوليكشن. عندي حاجه اسمها اوثر، والاوثر بتاع والسكيم بتاعتها في الاوثر كوليكشن. عندي حاجه اسمها بيج، ودي في البيج كوليكشن، وهكذا. تمام. هتقول لي طب انت عرفت ده ليه؟ اقول لك انا عرفت ده عشان انا هاجي بعدين بربطه باحد هذه الفايلات. لو تبص كده في الكونتنت بيج هتلاحظ ان زي ما انا مثلا عرفت بلوج، فانا عندي فولدر اسمه بلوج. اوثر عندي اوثر. بيج عندي بيج. بعمل فيها ايه الحاجات دي؟ برمي فيها الفايلات بتاعتي. يعني مثلا لو تفتح كده بلوج هتلاحظ ان فيها مجموعه فايلات ام دي اكس. لو تركز كده الفايلات الام دي اكس دي هي اللي انت بتشوفه في الاكشوال بلوج. يعني مثلا لو تبص مثلا تشيمكس ده، يقول لك ده تشيمكس كوفي ميكر مش عارف ايه مش عارف ايه. لو تيجي ترجع هنا مثلا بص كده نفس الكونتنت. مش هو ده الكونتنت اللي انت عمال تقراه؟ هو ده الكونتنت اللي عمال تقراه. جاي منين؟ جاي من المارك داون فايلز دي. الكلام ده بيحصل ازاي؟ الكلام ده بيحصل على حاجتين. اول حاجه انك بتعرف السكيما، وقصاد كل سكيما بتعرف فايل فيه الكونتنت بتاعك. فهو هنا مثلا ايه؟ عرف لك السكيما بتاعت البلوجز، وقصادها عمل فولدر بلوج فيه عباره عن مجموعه ايه؟ مجموعه فايلات ام دي اكس. تمام. تمام. فكره الفايلات الام دي او الام دي اكس ان هي بتبقى متقسمه حتتين برضه. حته فيها الداتا، تمام، وحته ثانيه بنسميها الميتا داتا. الميتا داتا اللي هي الداتا الاباوت، يعني الميتا داتا بشكل عام هي بتبقى داتا اباوت داتا. يعني ايه داتا اباوت داتا؟ يعني انا مثلا عندي فايل اسمه تشيمكس او فايل اسمه كوفي. الفايل ده فيه داتا عنه زي ايه مثلا؟ زي ان هو هل في صوره؟ في صوره. هل عنده اوثر؟ عنده اوثر. هل عنده تاجز؟ عنده تاجز. عنده انترو؟ عنده انترو. بابليكيشن ديت، تايتل، الكلام ده كله تبقى داتا اباوت داتا. انا بقى ممكن اخد الداتا دي واعمل بيها اللي انا عايزه. ممكن اعمل بيها سورت، ممكن اظهرها، ممكن اعمل بيها كل ما بدالي. بس مثلا لو تبص مثلا التايتل ده انا باخده بعمل فيه ايه؟ بعرضه هنا بره. تمام. باخده بعرضه هنا بره. الببليكيشن ديت، التاجز، الصوره، مش عارف ايه مش عارف، كل ده بعرضه هنا بره. تمام. انا بستخدمه كده. تمام. بس اخش جوه تلاقيني عرضت ايه؟ عرضت الكونتنت. هل انا بعرض الكونتنت عادي كده بس؟ لا، الكونتنت ده بعرضه وبعمل له كمان ايه؟ فورمات ازاي؟ يعني لو تبص مثلا على هنا مثلا تلاحظ ان الكونتنت فورماتد. يعني عندي ايه؟ عندي هيدرز، عندي ليستس، عندي تيبلز، عندي الكلام ده كله. الكلام الفورماتنج ده جه منين؟ جه من ان انا كاتب المشروع بتاعي او كاتب الحاجه بتاعتي كايه؟ كمارك داون. يعني لو تبص كده مثلا على سينك دي مثلا هتلاحظ ان فيها ايه؟ ان فيها مارك داون. ده مارك داون، وده مارك داون، والاستات دي مارك داون، واللينكات دي مارك داون، وفين تاني عندك مثلا الكود بلوكس دي مارك داون، وهكذا. تمام. فدي اول نقطه في ان انا اعرف كونتنت. ايه اول نقطه؟ ان انا اعرف كونتنت. تاني ان انا باجي على الكونفيج بتاعي بعمل له ايه؟ بعمل سكيما. زي مثلا زي ما انا عامل البوك كوليكشن سكيما، زي ما انا عامل البيج سكيما، زي ما انا عامل بلوك سكيما، وهكذا. تمام. وقصادها بعمل ايه؟ بعمل فايل فيه الداتا بتاعتي. طب بعد ما اعمل الكلام ده بعمل ايه؟ باجي عند المكان اللي انا هعرض فيه ده في الصفحات بتاعتي، وليكن مثلا البلوك بيج. بعمل ايه هنا مثلا؟ بقى اجيب الحاجات دي. بقول لاسترو ان انا عايز اجيب الفايلات دي كلها، اعمل من كل واحده منهم بيج. الكلام ده بيحصل ازاي؟ بيحصل ان انا عندي هنا فانكشن اسمها جيت ستاتيك باث. جيت ستاتيك باث دي فانكشن يعني اسمها محفوظ عند استرو. تمام. له معنى مميز يعني. فالفانكشن دي عباره عن بقول له اكسبورت اسync فانكشن اسمها جيت ستاتيك باث. في جيت ستاتيك باث دي بسحب اي داتا انا عايز اعمل منها صفحات وبديها له هنا. فانا بعمل ده ازاي؟ بعمل ده ان انا باخد كل الداتا اللي انا عايز اعملها دي واحولها لايه؟ لحاجتين. اول حاجه هي البارامز. البارامز دي الحاجه بتظهر في اليو ار ال عشان اعرفه مثلا ان لما تيجي الصفحه دي يظهر لي كذا في اليو ار ال، لما تيجي الصفحه دي يظهر لي كذا في اليو ار ال، عشان اعمل يو ار الز مميزه عن بعض. وبقول له بروبس. البروبس دي بتتبعت لليو اي عشان ايه؟ يعرض بيها الصفحه الصح. تمام. او يعرض بيها البيانات الصح. تمام. وهنفهم الدنيا دي معموله ازاي. تمام. فهو هنا بيعمل ايه؟ بيسحب لك الكوليكشن اللي اسمه بلوكس. تمام. فلما تسحب الكوليكشن، لما تسحب كوليكشن بالفانكشن اسمها جيت كوليكشن دي بترجع لك array of entries. الانتري دي بيبقى ليها مجموعه حاجات كتير. اول حاجه مثلا بما ان انا بسحب array of blogs، فانا هيبقى عندي الاري بتاعي فيه عنده تايتل وانترو وتاج وايمج وكل الكلام ده ايه؟ ده انا اللي محدده صح. فهيبقى موجود بس موجود فين؟ موجود حاجه اسمها داتا. عندي انتري دوت داتا بيبقى عليها كل الكلام ده، او الايمج والتايب والاوثر والتايتل والانترو والكلام ده كله. تمام. بس غير كده الانتري بيبقى عندها حاجات ثانيه. عندها مثلا اسم الكوليكشن اللي هي جايه منه، السلاج بتاعها ده زي ما تقول كده اسم الفايل اللي هي ما جايه منه. يعني مثلا دي اسمها تشيمكس، فايه تلاقي السلاج بتاعها اسمه تشيمكس. لو نيجي مثلا للثانيه هتلاقي مثلا كوفي، فتلاقي اسمها كوفي. جيشه فتلاقي اسمها جيشه، وهكذا. تمام. فهو بياخد السلاج ده او اسم الفايل ده عشان يخليه هو الايه؟ البارامتر بتاع اليو ار ال. فمثلا لو تبص كده مثلا ان انا لما اجي مثلا عند اول واحده هتلاقي ايه؟ السلاج بتاع سينك. لما اجي عند دي فتلاقي السلاج بتاع ايه؟ كوفي، وهكذا. فده اللي بيعرضه في اليو ار ال. تمام. وبعد كده بيرجع الانتري كلها
كبروبس. تمام. طب انا ازاي بوصل للداتا دي؟ بوصل لها عن طريق ان انا بسحبها منين؟ من البروبس. مش انا رجعتها لك كبروبس، بسحبها من البروبس، بقول له هات الانتري. تمام. الانتري دي بعمل منها ايه؟ الانتري دي اقدر اطلع منها كميه حاجات كتير، زي ما انا اقدر اطلع منها السلاج، واقدر اطلع منها الميتا داتا كلها عامه. يعني مثلا لو نفتح مثلا واحده منهم مثلا، اقدر اطلع منها التايتل والببليكيشن ديت والانترو وكل الكلام ده. تمام. فحتى هتلاحظ ان هو بيعمل كده فعلا، يجي مثلا هنا يقول لك ايه؟ يقول لك اه انا عايز اعرض هنا التاجز، عايز اعرض هنا الببليكيشن ديت، عايز اعرض هنا الايمج، وهكذا وهكذا وهكذا. ده كله الميتا داتا. طب انا عايز اعرض الكلام ده كله اللي هو الكونتنت بتاع الانتري دي. هتلاقي ان هي بترجع لك حاجه، يعني لما تقول لها انتري دوت ريندر بترجع لك اوبجكت كبير كده من ضمن الحاجات اللي فيه حاجه اسمها الكونتنت. الكونتنت ده بيبقى عباره عن ايه؟ بيبقى عباره عن كومبوننت من كومبوننتس استرو بيعرض لك المارك داون اللي انت حاطه. مش انت حاطط هنا مارك داون، بيرجع لك المارك داون. طيب احنا هنا يعني يعتبر فاهمين الدنيا ماشيه ازاي، فاهمين ان انا عندي ميكانيزم بشكل عام. تمام. استرو مديهولي بشكل مجاني، بشكل فري، مديهولي جاي منها بيلت ان، يعني ان انا اعمل كونتنت في مكان ما بشكل صفحات ام دي اكس وبشكل سهل وبسيط، وفي نفس الوقت اقدر اسحب الكلام ده عشان اجنريت منه صفحات. تمام. يعني مثلا انا هنا جنريتد 4 صفحات. تمام. عشان عندي 4 بلوجز. طب لو انا عندي مثلا 100 صفحه او 100 ملف هنا، هيجنريت لي 100 صفحه ستاتيك. تمام. طالما كلهم موجودين. تمام. تمام. وبعرضهم زي، بما ان كلهم زي بعض فبعرضهم زي بعض. تمام. يعني ده اليو اي بتاعهم، هو بس الكونتنت اللي بيختلف. فانا بعرض الكونتنت اهو، بقول له مثلا لو جات لك صفحه كذا اعرض لي الايه؟ الكونتنت بتاعها كده. تمام. اللي بيختلف ايه؟ اللي بيختلف في الداتا. مثلا بدل ما انا بعرض الايمج بتاعت اول واحده، بعرض بتاعت ثاني واحده، بتاعت ثالث واحده، وهكذا. فهي يعني هي زي لما تبص كده على الديست فايل هتلاحظ انها يعني ايه. بص كده البلوج بتجنريت صفحات لكلهم. يعني جنريت لي هنا 4 صفحات. ليه 4 صفحات؟ عشان كل واحده من دول مختلفه، كل واحده من دول فيها داتا مختلفه. فهي ايه؟ خدت ال HTML بتاعها كله وعملت له جنريشن صفحه HTML جديده، ولدي ولدي ولدي. تمام. طب انا دي الفكره اللي احنا عايزين نوصل لها. احنا مش عايزين نشوفها ازاي بترن كديفلوبمنت، احنا عايزين نشوفها لما اعمل لها بيلد واطلع منها صفحات HTML فعلا. ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل انها بتجنريت صفحه لكل واحده. لو احنا مثلا بنتكلم على رياكت او كده، رياكت مش هتعمل حاجه زي كده. رياكت هتقول لك اه انت عايز الصفحه دي، طب استنى اعملها لك بجافا سكريبت. النكست مثلا تقول لك انت عايز الصفحه دي، طب استنى اكريتها لك على السيرفر وابعتها لك. استرو مش هتقول لك كده. استرو هتقول لك انا اصلا مكريت لك كل الصفحات بتاعتك، انت عايز دي، طب خد دي على طول من غير اي حاجه. هي دي فكره الستاتيك سايت جنريتور. تمام. تمام. بس احنا في حاجه ناسيينها، او في حاجه مش واخدين بالنا، ممكن مش فاهمينها قوي، يعني اللي هي ايه؟ اللي دلوقتي انا معايا الكونتنت ده، الكونتنت ده مارك داون. اعرضه ازاي؟ بعرضه ككومبوننت عادي جدا. فدي اول نقطه اتحلت. تاني حاجه بستايله ازاي؟ يعني لو عايزين هو مارك داون بس، يعني مثلا لو لحظه كده، مثلا لو انا طلعته بره الايه الديفاي الجميله دي، وجيت اتفرج على ايه؟ على شكله، هتلاحظ ان هو عامل ازاي. هتلاحظ ان هو اهو، هو مكتوب كتكست. تمام. لو نفتح مثلا دي مثلا، لان دي كان فيها ايه؟ بس نلغيها كده. لو تبص كده هتلاحظ ان هو تكست عادي جدا. يعني هو مارك داون وكل حاجه، بس يعني تكست عادي جدا ما فيهوش اي ستايلنج. بس هو اي نعم بيعرض الكود بلوكس وبيعرض الصور وبيعرض كل حاجه والتيبلز واللازم منه، بس ما فيهوش ستايلنج. هو بيقدر يعمل ستايلنج لحاجه زي دي ازاي؟ تقدر تعمل لها ستايلنج عن طريق حاجه اسمها البروز كلوسز. فين؟ في تيلويند. تمام. هو انت عمال بتعمل لها ستايلنج باي شكل عادي، يعني مش محتاجه البروز ذات نفسها. يعني انا دلوقتي معايا الديفاي دي. الديفاي دي انا عارف ان هيبقى جواها محتوى. تمام. هل انا اقدر اكسس المحتوى ده بنفسي؟ اقدر اقول مثلا الباراجراف ده انا عايزه كذا، الباراجراف ده انا عايزه كذا، الباراجراف ده انا عايزه كذا؟ لا، ما اقدرش. لان انا ما عنديش اكسس على المحتوى. المحتوى ده ممكن يكون فيه باراجراف 2 3 10، ما عنديش اي فكره عنه. تمام. فانا اقدر استعمل زي ما نقول كده كلاسز عشان اكسس. مثلا يعني مثلا احط كلاس مثلا على ديفاي كده اللي هيبقى جواه المحتوى، واقول لها مثلا اي باراجراف اعرضوا لي كذا، اي هيدر اعرضوا لي كذا، اي مش عارف تيبل اعرضوا لي كذا. تمام. هو ده باختصار اللي احنا بنعمله هنا. تمام. تيل ويند بتعمل ده ازاي؟ تيل ويند عندها مجموعه كلاسز اسمها بروز. بروز دي بتعمل ايه؟ بروز دي بتعرض زي بتقول كده شويه ستايلات بيلت ان، انها مثلا بتعمل هيدرز كبيره والكلام صغير، وتسنتر الكلام، تدي له مارجنز ومش عارف ايه وكده. تمام. وفي نفس الوقت برضو اقدر اعمل ايه؟ اقدر اقول لها مثلا انا عايز اي حاجه في البروز دي، مثلا تمام، اي باراجراف مثلا جوه البروز انا عايز ادي له تكست كلر معين، اي ليست جوه البروز عايز اديها مثلا ترانزيشن معين، اي مثلا تيبل داتا مثلا جوه البروز عايز اعمل لها شويه ستايلات معينه، وهكذا. فهو الديفايه دي كلها هدفها انها تستايل الكلام ده بس. يعني مثلا بلاش، لو انا مثلا جبت الكونتنت ده مثلا طلعته وعملت مثلا ديفايه هنا كده. تمام. اهو عملت ديفايه هنا مثلا، قلت لها انا عايز اعمل ايه؟ كلاس نيم مثلا. انا اسمها هنا اسمها كلاس، عايز اقول لها مثلا كلاس ان انت الكلاس بتاعك مثلا ايه؟ اياد مثلا. نسميه اياد جاست فور فن كده عشان بس ايه نوصل لحاجه. ايه الحاجه اللي احنا عايزين نوصل لها؟ عايزين نجيب فايل السي اس اس بتاعنا. فايل السي اس اس بتاعنا هنضيف فيه كلاس جديد اسمه ايه؟ اسمه اياد. نقول له دوت اياد كده. دوت اياد ده بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان انا عايز اي باراجراف تاج مثلا يبقى تكست
او يبقى الكلر بتاعه ريد. تمام. وعايز اي H1 او مثلا اي H1 مثلا يبقى الايه الكلر بتاعه بلو. تمام. تعالى كده نشوف النتيجة اللي حصلت ايه اهو. نظرا ان اي H1 بقى بلو واي باراجراف بقى ريد. هو دي طريقة ان احنا بنستايل الحاجات دي. تمام. ان انا ما اقدرش استايلها بشكل مباشر، ما اقدرش احط مثلا على الباراجراف ده بعينه حاجة الا بقى ان انا اقعد اسلكته بسي سيلكتورز معقرة، ما اقدرش احط عليه كلوز بايدي يعني. تمام. فالمكافئ لده في تيل ويند هو البروز كلوسز. تمام. والبروز زي ما تقول كده بتدي برضو بتدي يعني ديفولت ستايلنج. يعني مثلا لو انا رحت شلت ياد اللي انا حاطه ده وقلت له انا عايز مثلا اعملها بروز، البروز ده كلاس جاي من تيل ويند، هتلاحظ ان هو بيابلاي حاجات كتيره جدا. وجيت بصيت عليها تاني هتلاحظ ان ايه بقى لها شكل منطقي. يعني مثلا الهيدرز بقت هيدرز والتكست بقى تكست بص بقى شكلها ايه يعني ايه 100 فل و10. هو الستايلات الكتيره اللي هو حاططها زياده دي هي كلها بتعمل ايه؟ كلها بتعمل الوان، كلها بتعمل يعني ايه بتديها ثيم من ثيم الموقع. ده تقريبا كل حاجه نقدر نقولها هنا. تمام. دي كل حاجه. احنا اتفرجنا على البيجز، اتفرجنا على الراوترز، اتفرجنا على الكومبوننتس، اتفرجنا على ازاي بعمل كونتنت وازاي بلود الكونتنت. دي تقريبا هي الحاجه الفكره الكبيره يعني. تمام. فكره الكونتنت. فانا مثلا عشان افهم حاجه زي كده افهمها كويس رحت عملت ايه؟ رحت قلت ماشي هو عمل شويه حاجات، ما تيجي نعمل احنا الحاجات بتاعتنا. ايه الحاجات بتاعتنا؟ ان انا كنت بذاكر مجموعه كتب. تمام. كتب تكنيكال يعني. فقلت ليه ما اعملش الكتب دي اخليها للناس، الناس تقدر ايه يعني النوتس اللي انا كتبتها من الكتب دي الناس تقدر تستفاد منها. فرحت اعمل كده فعلا. فاول حاجه عملتها ان انا رحت على الكونفج عملت حاجه جديده اسمها ايه؟ اسمها بوك كوليكشن. ايه هي البوك كوليكشن؟ البوك كوليكشن دي عباره عن كوليكشن عادي جدا بياخد بوك سكيما. انا بس عرفت السكيما في فايل بره عشان ايه الموضوع ما يعني عشان الفايل ما يطولش ما يكبرش عن كده. ولو انا كنت ممكن اعرفها بلت ان يعني عادي. فالبوك سكيما عباره عن ايه؟ البوك سكيما عباره عن ان اي بوك هيبقى عنده ايمج ونيم وتاجز. تمام. عملنا الايه البوك سكيما بتاعتنا. وزي ما وبما ان احنا عملنا بوك سكيما فاحنا محتاجين نعمل ايه تاني؟ محتاجين نربطها بكوليكشن. فاحنا قلنا له ان انا عندي كوليكشن اسمه بوكس بيشتغل بالايه؟ بالبوكس كوليكشن اللي احنا عرفناه. فقلت له عندي بوكس ده عباره عن ايه؟ عندي كتابين اهو. كتاب اسمه فلوينت رياكت والفايل اسمه فلوينت رياكت، وكتاب تاني اسمه هيد فيرست اوبجكت اورينتد ايه اناليسيس اند ديزاين. ده كده الكود بتاعي او دي كده الايه الفايلات الكونتنت بتاعي. فطبعا ربطت بيهم شويه حاجات، ربطت بيهم الباث بتاع الصوره، ربطت بيهم النيم، ربطت بيهم التاجز وكل الكلام ده. فتيجي مثلا عندك هنا في الايه في الاسيتس هتلاقي عندك هنا بوكس، تلاقي عندك الصوره بتاعتي بتاعت الكتاب. تمام. وعملت ايه؟ رحت عملت راوت جديد في هنا في البيجز هتلاقي اسمه ايه؟ اسمه بوكس ده عملت فيه صفحتين. صفحه اسمها بين قوسين كده بوك، دي اللي هي اللي بتفتح لي البوك الواحد. وصفحه اسمها ايه يعني بين قوسين برضو 3 نقط بيج. ايه فكره 3 نقط بيج؟ 3 نقط بيج دي زي ما تقول كده زي تعالى مثلا نرجع لها للدوكس ان انا حقيقي مش فاكرها. لك ان ال3 نقط دي تمام تبقى عباره عن ان هو يعني انا عندي ما عنديش بس يعني دايناميك بارامتر واحد، لا انا عندي اكتر من دايناميك بارامتر. يعني مثلا لو تلاحظ انا مثلا بقول لك ان الدايناميك بارامتر ممكن يبقى ما فيش، ممكن يبقى فيه حاجه واحده، ممكن يبقى فيه اكتر من حاجه. ازيكم عاملين ايه؟ انا اياد من المستقبل. انا وانا قاعد اديت الفيديو ده افتكرت انا فعلا ليه عاملها ب3 نقط. لان انا عاملها ب3 نقط بيسمح لي ان انا اكسبت الراوت ده سواء كان فيه بارامترز او ما فيهوش بارامترز. فبيخليني اقدر اماتش مثلا سلاش بلوج من غير ما يبقى فيها مثلا سلاش واحد او بيج 1. تمام. فسواء كان فيها البيج نمبر او البيج بارامتر اقدر اكسبتها بيه او من غيره، فهي كانها الاندكس بيج بتاعتي او في نفس الوقت الايه الباجينيشن بيج بتاعتي. فزي ما تشوف كده انا عملت ايه؟ انا بكل بساطه رحت عامل يعني عملت لي حاجه اسمها بوكس ده فيه حاجتين. في اللي هو اول حاجه اللي هي البيج عشان لما اجي باجينيت على البوكس. تمام. اللي هو بيج 1 بيج 2 بيج 3 حطيت فيه الايه الباجينيشن كومبوننت تحت، وحطيت فيه الداتا بتاعتي بعرضها. اللي هو بعرض ايه؟ باخد الداتا بتاعتي بعمل لها بجتها من الجيت ستاتيك باث بترجع لي كبروبس. تمام. هنا ايه اللي بيحصل؟ هنا بقول له ان انا بجيب البوكس من الكوليكشن وبعمل لها باجينيت. باجينيت ده يعني ايه؟ يعني البوكس اللي بترجع لي هنا دي ما بتبقاش كل البوكس مثلا، وليكن مثلا عندي 10 ما بتبقاش كلها 10. لا بتبقى مثلا ايه؟ انا مثلا في هنا فولدر اسمه كونفج ده فيه عدد الايه البوكس بير بيج 3. فمثلا لو انا عندي 10 بيرجع لي اول مره 3، ثاني مره 3، ثالث مره 3 وهكذا. فالبيج دي بتبقى فيها ايه؟ بتبقى فيها يعني بيبقى عليها حاجه اسمها داتا. فيها مشكله في التايبس. كده نشوف باجينيت بتريتيرن ايه يا ولاد؟ باجينيت بتريتيرن اوبجكت اهو. اوبجكت عليه داتا، دي الداتا اللي بتبقى راجعه لي فعلا كباجينيت، وعليها بقى حاجات بتاعت الباجينيشن اللي هي مثلا الستارت الاند اللي هي بدات من اول من رقم كام، خلصت عند كام، كام واحد، في كام اوبجكت توتال، انا في كام كارنت بيج لاست بيج وهكذا. شويه حاجات تانية كده بتاعت الباجينيشن. تمام. تمام. اوكي. فانا بعرضهم في ايه؟ بوك كومبوننت. البوك كومبوننت ده عباره عن كومبوننت عادي جدا جدا جدا، شويه HTML شويه تيل ويند كلاسز، ويعني ايه دنيا خلصت على الاخر.
ماذا بعد؟ عملت كمان إيه component تاني أو صفحة تانية حاجة اسمها إيه بين قوسين كده إيه book دي يعني إيه تعرض لي book واحد. طب تعرض book واحد إزاي؟ إن أنا باقول له هات لي الإيه collection of books ده عادي جدًا تمام، بتحوّله لإيه، بتحوّله زي ما قُلنا لparams والprops. الparams دي باخدها باعرضها في الURL تمام، الprops دي باخدها باشتغل بيها. فأنا باخد الإيه الentry من الprops باعمل له إيه render بترجّع لي زي ما قُلنا الcontent، وأنا باخد منها حاجة تانية اسمها الheadings. هتقول لي ليه بتاخد الheadings يا إياد؟ هاقول لك إن أنت لو تبُص كده على الكتاب عندي، لو رجعنا لشكل مثلًا لواحد من الفايلات بتاعة الكتب دي مثلًا وليكن مثلًا fluent react هتلاحظ إن هو في مجموعة headers ده مثلًا H1 ده H2 ده H3 فالحاجات دي أنا ممكن أسحبها لوحدها. فأنا باسحبها لوحدها ليه؟ باسحبها لوحدها عشان أنا عامل function لذيذة جدًا، جدًا، جدًا اسمها إيه، اسمها get nested headings. get nested headings دي إزاي؟ لإن الheaders دي يعني بترجع لي array flat. يعني إيه array flat؟ يعني array مثلًا فيه H1 جنبيه H2 جنبيه H3 أنا عايز الH1 يبقى تحتيه أو جواه headers اللي هي الheaders اللي تحته والH2 مثلًا الheaders اللي تحته وكده. فأنا عملت الfunction اللذيذة دي طبعًا يعني إيه كود شوية كود وسخين بصراحة يعني أنا حاسس إن الكود سيء أو أنا عارف إن هو سيء بس يعني هو شغال، فمش هنلعب فيه كتير. فده بيعمل لي إيه، ده بيحولها لي من إنها تبقى flat لإنها تبقى إيه nested heading شكلها عامل إزاي؟ الnested heading عبارة عن heading جواه nested heading جواه nested heading. فأنا باخد الnested headings دي تمام، باعرضها بالشكل اللي أنتم شايفينه قدامكم ده، إن يبقى عندي heading تحتيه heading تحتيه heading وهكذا. وباعرض الداتا بتاعتي عادي، باعرض مثلًا الname والtags وباعرض الimage وباعرض الnested headings بتاعتي وباعرض إيه تمام، وده حتى script كنت باجرب أعمل بيه حاجة بس ما كملتوش في الآخر تمام. وفي النهاية وصلت لإيه، وصلت إن عندي الكلام ده تمام. فبس كده، يعني أنا حاسس إن الفيديو طوّل زيادة عن اللزوم يعني، بس يعني الفكرة كلها أنا كنت عايز أوريكم Astro تمام، أنا كنت عايز أتكلم عن الموضوع ده بقى لي فترة. عايز أوريكم Astro، عايز أوريكم إيه الإمكانيات اللي ممكن تعملها بAstro تمام. زي ما شُفنا كده إن أنا ممكن أعمل static websites بسهولة بشكل قوي جدًا، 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 إن أنا أعمل website معتمد على إيه content. وإحنا أنا عايز أقول لك إن إحنا حاليًا كده بنستخدم مثلًا نُص أو أقل من نُص مميزات Astro. Astro ممكن تعمل حاجات كتير زي ما قُلنا Astro ممكن تربطها بCMS ممكن يبقى ليها back end ممكن تشتغل server side rendering ممكن تربطها بdatabase يبقى ليها أصلًا database زي AstroDB وحاجات تانية كتير، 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 كتير. فدي كانت تجربتي مع أسترو. بإذن الله هيبقى عندنا فيديو تاني بنعمل فيه حاجات تانية بأسترو، في كده مفاجأة صغيرة أنا باحاول أضبّطها يعني مع أسترو. فأتمنى تضبط، وأتمنى تكونوا يعني استفدتوا، اتعلمتوا حاجة جديدة، شُفتوا framework جديدة، طلعنا من جو React اللي الناس كلها بتستخدمها تمام، ونقعد نتخانق بقى React والّا Vue والّا Angular وإحنا كلنا أصلًا بنستخدم React والسوق كله ماشي React أصلًا تمام. مع إن في حاجات تانية أحسن ممكن تكون يعني إيه تفيد الuse case بتاعتك أكتر، فاهم، أحسن من React وأحسن من Next وأحسن من حاجات تانية كتير. فما اطولش عليكم أكتر من كده. اشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله يعني ايه لما المفاجاه دي تكون اتظبطت شويه. وباذن الله يعني بعد ما الفيديو ده ينزل هيكون الايه الويب سايت ده لايف اي نعم هو في مشاكل في لسه حاجات ناقصه كتير وبتاع بس هيكون لايف يعني ايه ونمشي نعدل فيه واحده واحده كده. فاشوفكم في فيديو جاي ومع السلامه.